السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو واحد اخر. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الموديل ديال جو تكنيك اللي بقينا في الشابيتر 1. دونك شفنا الفيديو اللي قبل هذا لي بارامتر ديمونسيونيل اللي فيهم يونيتي. دونك في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا لي بارامتر ا ديمونسيونيل سون يونيتي اللي فيهم شي زونيتي كيتحسبوا مي سون يونيتي. الوغ كاينين واحد لي سيس لي تري امبورطون كنستعملوهم في لي زيكزارسيس اوسي ليتود ديالنا في لو سول. الوغ بروميير فورميل لا تونور اون نو، المقدار ديال الماء اللي هز لي داك لو سول كنرمزو له اوميغا. اوميغا لا تونور نو كنحسبوا البورسونتاج بالمية. دونك لا تونور نو اوميغا ايغال لو بوا دو لو W اوميغا sur le poids de grain solide ولا le poids sec WS، حيت اصلا لي grain solide كيكونوا سيك ناشفين. دونك W اوميغا sur WS هي لا تونور نو. كنضربوها في 100 باش نحسبوا لا بورسونتاج ديال لو سول لا تونور نو. الوغ ولا كتسمى aussi كتساوي حنا فورمولا وحده اخرى M اوميغا sur MS، c'est-à-dire la masse de l'eau sur la masse du grain solide ou la masse sec fois 100. وعندنا فورمولا وحده اخرى كتساوي لك لا تونور نو. لقيتيها في شي اكزيرسيس ما خدمت ما سلكتش هاد الفورمولا هادي كدير لا ماس هوميد موان لا ماس سيك سيغ لا ماس سيك، هي الكتله الفازكه ناقص الكتله الناشفه على الكتله الناشفه. غادي نشوفها ان شاء الله في اوتر اكزيرسيس خدموا لي فورمولا وغادي نديمونطريو عليهم ان شاء الله. Mais la formule est très importante que ça nous vient W oméga sur WS. Alors deuxième formule, l'indice de vide. Donc الفراغ اللي كيكون le vide entre les grains solides. Car on le E. E égale le volume de vide sur le volume des grains solides. Troisième formule, la porosité, le paramètre la porosité. مسامية. كنا شفنا في واحد الفيديو قبل من هذا. سي كوا لابسوربسيون الامتصاص و ادسوربسيون بالدي. ادسوربسيون كيكون داير بلو سول ولا بداك الكران واحد الطبقه د الماء. ابسوربسيون هي كيمتص و ادسوربسيون هي كيكون داير بها الماء. دونك لابسوربسيون الامتصاص فيه لا بوروزيتي. لا بوروزيتي عندنا واحد المساميات هما اللي كيخولوا لينا باش يدوز لنا لابسوربسيون باش نمتصو داك لو. الوغ لا بوروزيتي كنرمزو لها ب ان سيتادير ايغال le volume de vide sur le volume total. و n غالبا ما كتفوتلناش 0 و 1، صوره بين 0 و 1 ما تفوتلكش ديباسيكش 1. الوغ كاتريامون لا كومباسيتي لو كومباكتاج. عندك نتايا واحد لو سول باغ اكزومبل، عندك واحد لو سول كومباسيتي واحد السيلندر مثلا. خديتي ليشونتيون، خديتي واحد العينه ياك، عندك نتايا هنايا الكران ياك، خصك ديرهم كومباكتاج. كاين واحد لونجان اللي غادي ان شاء الله نشوف اوتر موديل لي زونجان كومباكتور، ولا كيكون في داك لي غوت ولا كنستعملوه في الباتيمون ولا كنا نكومباكتيو شي حاجه اغلبيه كنستعملوه في لي غوت باش تكومباكتي لنا داك لو سول اللي عندك نتايا في الكودرون. تصوبي نتا داك الزفت داك الكوش ديال الشانطي خصك ضروري من الكومباكتور يدوز باش ما كيخليكش لو فيد اونتر لي غران. كدير الكومباكتاج كيولي لك بحال هكا ياك، هما لي غران ابخي كدير كومباكتاج كيولي لك هكا كيتلاصقو مكيبقاش لو فيد بيناتهم و تنظمو مزيان كيبقاش داكشي مشتت مكيبقاش لو فيد. Voilà. Alors la compacité c'est كنرمزو لها égal le volume des grains solides ou le volume sec sur le volume total. Cinquièmement, le degré de saturation. درجة إشباع داك لو سول باش كتعرفوا راه شبع راه عمر بلو. aussi كنحسبوها بالبورسونتاج نضربوها في 100. donc le volume d'eau sur le volume de vide fois 100. alors نتايا في ليكزيرسيس سوا يكتب لك هاد الفراز هادي الكلمه هادي واما يعطيك دوغري ساتوراسيون بواحد لو سامبل. اللي قال لك هو اس ار ايكال 0%، يعني دوغري ساتوراسيون ايكال 0%، سيتادير لو سول سيك ولا يكتب لك سول سيك كتعني 0% بحال بحال، ولا تلقى اس ار ايكال 100% سيتادير لو سول ساتوري راه عامر راه بلان. Et finalement la densité des grains solides، الكثافه ديال قد الحبيبات القاصحين كنرمزو لها بالجي اس ايكال le poids des grains solides, le poids volumique des grains solides, gamma S sur gamma oméga. Le poids
sur le poids volumique de l'eau. Le poids volumique du gaz solide sur le poids volumique de l'eau. Aussi, كنرمزوا لها ES. La masse volumique du gaz solide sur la masse volumique de l'eau. رو هذه رو ماشي l'indice de vide وإنما رو الكتلة الحجمية. La masse volumique du gaz solide sur la masse volumique de l'eau. ولا كنرمزوا لها la masse volumique du sec sur la masse volumique de l'eau. بحال بحال. هاد لا دونسيتي ديال غاز سوليد جي اس ما كديباسيناش 2.9 ما كتبقناش على 2.4 مقسومه بين 2.4 و 2.9 غالبا في ليكزيرسيس كناخذ 2.7 علاش حيت هاد غاما اس بو فوليميك دولو كيكون غالبا 27 وهذه قلنا ديجا كنعطيوها 10 كيلو نيوتن و 27 10 هي 2.7 جي اس 2.5 6 7 المهم ما كتفوتناش 2.9 وما كتبقناش على 2.4 pour tous les sols. Alors هادو هما لي 6 les paramètres adimensionnels les très importants utilisés de l'exercice au cyclitudiennal du sol. Donc في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو نديمونطريو على شي فورمي تفهم كي دارت جات بعد ان شاء الله ندوزو ليكزيرسيس. دونك نشوفكم الفيديو الجاي. شكرا على المشاهده. الله يعاونكم.